خلي لي يا غزالي ونطير معاك بلا لالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. خليك ليلي يا غزالي ونطير معاك بلا لالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. وانا وملاك انا عشتني في الرزانة، كيف تقلب الحنانة شوف حالي انا. وانا وملاك انا عشتني في الرزانة، كيف تقلب الحنانة شوف حالي انا. السلام عليكم كبيدات، اخباركم؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وما ينقصكم حتى خير. فيديو جديد دائما مع الزي المغربي التقليدي. اليوم عندنا les kimonos، عشاق les kimonos اللي كيحبوه وكيحماقوا على هاد les kimonos. تحت طلب بزاف ديال المتابعين ديالي اللي قالوا لي تعطلتي علينا ب les kimonos. اليوم جبت لكم تشكيله رائعة ومختلفه، فيها الطرز الرباطي وفيها التنبات بكل انواع الرشيمات اللي راقيين في هذا الموسم ديال 2023. ما تنساوش البنات بارطاجيو الاحباب ديالكم، العائلات ديالكم، وكذلك اللايكات البنات. ما تعكزوش عليها، راكم كتنساوها بزاف. المتابعين ديالي العزاز، تحت طلب منكم ديروا ال like الحباب ورفعوا الفيديو باش يتشاف العالميه، الزي المغربي التقليدي ديالنا اللي كنفتخروا به دائما في العالميه. كنقول لكم اهلا وسهلا ومرحبا بكم في عندي في القناه. بالنسبة للجداد والقدام دائما على راسي وعينيا، كنحبكم وكنموت عليكم وكنحماق على التعاليق ديالكم الزوينين. وتحية كبيرة للاخت اللي من مراكش اللي كتمنحني دائما التعاليق ديالها، كنشكرها بزاف وكنتمنى لها الصحة والعافيه. اليوم تشكيله رائعة في شكيلات ديال التنبات. كيف ما كتشوفوا، كاينه تشكيلات رائعة اللي كتكون بالتنبات في جميع الالوان البنات. وبالنسبة لهاد les kimonos كيجيو على ال crêpe de soie، كيجيو على المبره، كيجيو حتى على الكاشمير. كيجيو راقيين وكيجيو هماويين، يمكن لكم تلبسوهم مع البنطالون او السروال او تلبسوهم مع شي حاجة طويلة ديال السواري. كيجيو في اي لبسه وفي اي style كيجيو هاد الموديلات هادو. كذلك كيجيو بالحزام الا بغيتيهم بالحزام، وكيجيو كذلك هكا طوالين. نتمنى يعجبكم هاد الموديلات البنات، واختاروا اللي عجبكم، والرقم ديالي هو اللي على الشاشه. دخلوا عندي الواتساب وخليوا لي message، ودائما كنجاوب على جميع التساؤلات ديالكم والاقتراحات ديالكم. الله يجازيكم بخير. appel راه كتعرقل ليا العمل ديالي. خليوا لي message، راني كنجاوب على كل الطلبات ديالكم واقتراحات ديالكم. اهلا وسهلا بالجميع، وكنقول لكم دائما فرجه ممتعه، ما تزابيوش، كملوا الفيديو الى الاخير في تشكيله متنوعه، والى اللقاء. خليك ليلي يا غزالي ونطير معاك بلا لالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. خليك ليلي يا غزالي ونطير معاك بلا لالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. وانا وملاك انا عشتني في الرزانة، كيف تقلب الحنانة شوف حالي انا. وانا وملاك انا عشتني في الرزانة، كيف تقلب الحنانة شوف حالي انا. عشتني في الرزانة، شوف حالي انا. وانا وملاك انا. عشيري هذا معايا في وقت الشدة حدايا، يستاهل كل الهدايا اللي في الكون. أفهمني حاسس بيا، عرفني تايق فيا، ولا غبتي خاف عليا وبالو مشدود. وانا ملاك انا عشتني في الرزانة، كيف تقلب الحنانة شوف حالي انا. وانا ملاك انا عشتني ليلي يا غزالي ونطير معاك بلا لالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. خليك ليلي يا غزالي ونطير معاك بلا لالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. وانا وملاك انا عشتني في الرزانة، كيف تقلب الحنانة شوف حالي انا. وانا وملاك انا عشتني في الرزانة. ديري هذا معايا في وقت الشدة حدايا، يستاهل كل الهدايا اللي في الكون. أفهمني، حاسس بيا، عرفني تايق فيا، ولا غضبتي خاف عليا وبالو مشطون. وانا لا انا اشتني في الزرع تبقى قلبي انا. عشيري هذا معايا في وقت الشدة حدايا، يستاهل كل الهدايا اللي في الكون. أفهمني، حاسس بيا، عرفني تايق فيا، ولا غضبتي خاف عليا وبالو مشطون. وانا لا انا اشتني في الزرع تبقى قلبه لحنانا، شكون بحالي انا ولا انا. لي غزالي ونطير معاك بلا لالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. خليك ليلي غزالي ونطير معاك بلا لالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. وانا ولا انا اشتني في الرزانة تبقى قلب الحنانة، شوف حالي انا ولا انا اشتني في الرزانة تبقى قلب الحنانة، شوف حالي انا. عشيري هذا معايا في وقت الشدة حدايا، يستاهل كل الهدايا اللي في الكون. أفهمني، حاسس بيا.